मैं गुजारिश करूंगा मदरसा हाजा के तालिब इल्म हाफिज महमूद अहमद जो आप हजरात के सामने अरबी ज़ुबान में अपनी तकरीर पेश फरमाएंगे, वो माइक पर तशरीफ़ लाएं और आप हजरात के सामने अपनी तकरीर पेश फरमाएं। हाफिज महमूद अहमद अरबी ज़ुबान में तकरीर पेश करने के लिए। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अमरना बित्तौहीद वल-इत्तिहाद व नहाना अनित-तफ़र्रुक़ वल-इख़्तिलाफ़ व सलवातुल्लाहि व सलामुहु अला नबिय्यिनल हबीब व खलीलिनश शफ़ीक़ मुहम्मदिनिल मुस्तफ़ा वअला आलिहिल मुज्तबा अल्लज़ी बय्यना लना आफ़ातित तफ़रीक़ा व रक्कबना अन्हा व बअद। फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वाअतसिमू बिहब्लिल्लाहि जमीअन वला तफ़र्रक़ू। वक़ाल अन्नबिय्यु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अलैकुम बिलजमाअ व इय्याकुमुत-तफ़रीक़ा। सदक़ल्लाहुल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल करीम। सय्यद रईसिल जल्सिल अकबर व जुमजुमतुल अफ़ख़म व हुक्कामहुल अबजल व ज़ुमलाइल अफ़ज़ल। उबज्जिलु लकुम तब्जीलन मिन सुराहिल बाती व उशक्किरुकुम तशकीरन मिन सुबाति फ़ुआदी। सअफ़्अ अन उल्क़िय अमामकुम خطبة وجيزة حول الموضوع قضايا الأمة الإسلامية ودور الوحدة في حلها. عباد الله، تمر أمتنا الإسلامية اليوم بظروف عصيبة، فالقضايا تتعاظم والمآسي تتكرر، من تهويد القدس إلى الحروب والفتن التي شتت شعوب الأمة، إلى الفقر الذي أنهك الأبدان والجهل الذي ضيع العقول والتفرق الذي مزق الصفوف. ولا شك أن هذه التحديات ليست وليدة اليوم، لكنها تفاقمت بسبب ضعفنا وتنازعنا. وقال تعالى: ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم. ومع كل ذلك تبرز أمامنا حقيقة كبرى، أن الوحدة هي الحل، فلا عزة لنا إلا بالتكاتف، ولا نصر إلا بالاعتصام بكتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم. وقال الشاعر: ألم تر أن الله أعطاك صورة ترى كل ملك دون ملكك ماضيا، إذ اجتمعت قلوب القوم كلهم على الدين عادت أمة ومباديا. أيها المستمعون الكرام، دعوني أذكر لكم قصة من التاريخ الإسلامي تعكس لنا أثر الوحدة في مواجه الأزمات. حين اجتاحوا التتار بلاد المسلمين في القرن السابع الهجري، نشروا الرعب والدمار وأسقطوا عواصم عظيمة كبغداد. ولكن حين وقف المسلمون صفا واحدا
بقيادة سلطان سيف الدين قدس رحمه الله في معركة عين جالوت تغيرت الموازين، نادى قدس في الجيش: وإسلاما، فكانت صيحة أيقظت الإيمان في القلوب وجمعت الشتات تحت راية واحدة، فكان النصر بفضل الله أولا، ثم بفضل وحدتهم وصدقهم مع الله. هذه القصة درس لنا جميعا، فما أشد حاجتنا اليوم إلى قائد صادق يوحد الصفوف وشعوب واعية تتجاوز خلافاتها لتعمل معا في مواجهة التحديات. أيها المسلمون، الوحدة ليست شعارات فارغة، بل هي عمل وإخلاص تبدأ من إصلاح الفرد ثم الأسرة والمجتمع. وإذا كان الله قد أمرنا بالوحدة فقد حذرنا من الفرقة، فقال سبحانه وتعالى: ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: عليكم بالجماعة وإياكم التفرقة فإن الشيطان مع الواحد. أيها الإخوة الكرام، لن تحل قضايا الأمة إلا بالتعاون والتكاتف، ولن تتحقق الوحدة إلا إذا تركنا العصبية الجاهلية وحاربنا الفتن التي يزرعها الأعداء بيننا. وقد قال الشاعر: إذا لم تجمع الدنيا قلوبا على التقوى فقد ذهب الربيع، فمن أين المتى يأتي سناها وفي الأحقاد يغرق ما يبيع. مع السلامة.